حقيقة انهزام غير متوقع، لأنه الجميع كان ينتظر أنه نفوزوا بالمباراة. أنا نشوف أنه je pense que فريق اتحاد عنابة ما كاش خايب اليوم. On a dominé les débats. كانت تخصنا اشياء اللي هي ديما كيما العادة، اللمسة الاخيرة وكيف نحطوا الكره يعني في المرمى. Je pense que الهدف اللي سجلوا المنافس في لقطة كيما هذيك، c'est pas l'entraîneur اللي يقول لك نلعبوه باليدين ولا بالراس ولا هكذا. Et avant l'action, il faut voir avant l'action. كنا في لقطة يعني هجومية، كرة ما خرجتش، المساعد رفع انه الكرة خرجت، ما خرجتش. من هذيك صبحت ركنية، من ركنية جابت ضربة الجزاء. C'est-à-dire هذوما التأثيرات على المباراة. Moi je vise pas monsieur Ben Brahim, contraire, pour moi il a fait un excellent match اللي يليق بالمستوى تاعو، بالمستوى تاع الكرة الجزائرية. بصح sur une action d'appréciation هكذا اللي تصبح من بعد l'influence sur résultat، هنا فيها وعليها. Donc هذه يعني c'est juste un passage، ونقول monsieur بن براهيم il a été à la hauteur. حنا اليوم طبقنا، وصلنا للمرمى، خلقنا الفرص، حطيناش الكره في المرمى. هذا هو الشيء اللي كان يخص اليوم. ونشوف انه يعني اطوار المباراة كاملة، c'est vrai اللي لعبنا ضد خصم منظم عنده تنظيم فوق الميدان، mais نشوف انه الحارس تاعنا اليوم كان في راحة، كان في راحة. فريق ما خلقش علينا فرص، ما تفوقش علينا، يعني il n'a pas dominé les débats. Donc هذا هو des fois le sort تاع كرة القدم، tu payes sur une action، حاجة اللي صرات. Et aussi avec les antijeux اللي كانوا بزاف، c'est-à-dire حتى ما كاينش عندنا حتى ديك القوة الذهنية باه نعاودوا نرجعوا، ne serait-ce qu'on essaye d'avoir un point, malgré que un point à domicile انا pour moi non. تولي مع ديك الشجرة اللي تغطي الغابه، moi je suis pas du genre هذا. J'accepte هاد la défaite. هاد la défaite تخلينا نكونوا في المستقبل احسن، تزيد تخلي الناس تعمل اكثر، رغم ورغم ورغم ورغم. Je vais pas يعني m'étaler sur les détails اللي يسب الامهات تاع المدربين ولا تاع اللاعبين، وكيلك ربي. ما تنساش برك في فترة قصيرة on était venu en sauveur pour cette équipe là، والحمد لله، وقلنا نديروا حاجة مليحة للفريق. بصح كي تشوف هكا اشياء، حاشا المناصرين الحقيقيين bien sûr، كي تشوف انت un entraîneur اللي تجي خارج من ماتش يضربوك ب un projectile، وين رايحين بها؟ معليش انا خسرنا ماتش، يعني ربحنا السمانه اللي فاتت خارج الديار، كيما قادرين نزيدو نربحوا خارج الديار. La vie continue، ما علينا الا.